قناة قراءات من صلاة التراويح تقدم إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اعلموا ثم اعلموا أنه ما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وأن ما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. فلنتق الله عز وجل جميعنا حق التقوى، ولنعلم يا عباد الله أن أجسادنا النحيلة الضعيفة على نار الرب جل وعلا لا تقوى. ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. حديث الروح للأرواح يسري فتحمله القلوب بلا عناء. بحق يا أيها الناس موضوع أوصى الله عز وجل به في القرآن الكريم أيما وصية، وحث تبارك وتعالى رب البرية منه أيما تحذير. أوصانا تبارك وتعالى ووصى كل عبد به تبارك وتعالى، لأنه أمر يا عباد الله مفروض، ونهى الله عز وجل عن كل من يعصي أمره تبارك وتعالى، وخاصة في أمر الوالدين. إنهما الوالدان يا عباد الله اللذان تعبا وسهرا وكدا وماذا وفعل المستحيل من أجلنا يا عباد الله. إنهما اللذان أمر الله عز وجل في القرآن وأمر بهما محمد عليه الصلاة والسلام في السنة. يقول الله عز وجل بعد أن حكم وأمر ذو العز والاقتدار، قال وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. ها يا ربنا، ماذا بعد توحيدك وإفرادك بالعبادة وأن لا إله إلا أنت؟ قال مباشرة بعدها وبالوالدين إحسانا. وقال جل ذكره في آية أخرى واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. وقال جل ذكره ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين. وقال جل ذكره وبالوالدين إحسانا أطع الإله كما أمر واملأ فؤادك بالحذر وأطع أباك فإنه رباك في عهد الصغر واخضع لأمك وارضها فعقوقها إحدى الكبر. جاء رجل إلى المطيبة الأفواه بذكره صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، قال يا رسول الله اسمعوا إلى هذا الحديث العظيم، وليسمع كل من نوى أو أن حدثته نفسه الآثمة
أن يعصي الله عز وجل في والديه. قال: من أحق الناس بحسن الصحبة؟ أصحبه، أرعاه، يكون أقرب الناس إلي. قال: من أحق الناس بحسن صحبتي؟ ماذا قال له النبي عليه الصلاة والسلام؟ صاحبك، مالك، دنيتك، رفيقك؟ لا وربي، انظروا إلى ما يشغل النبي عليه الصلاة والسلام. قال: من أحق الناس بحسن صحبتي يا رسول الله؟ قال: أمك، ثم أمك، ثم أمك، ثم أبوك. لا إله إلا الله. قال: أمك ثم أمك ثم أمك ثم أبوك. وقال أهل العلم: قدمت الأم على الأب لثلاثة أمور: لحملها ووضعها ورضعها. لأمك حق لو علمت عظيمك يا هذا لديها يسير، وكم باتت بثقلك تشتكي لها من جواها أنة وزفير. وفي الوضع لو تدري عليها مشقة، وكم غصص منها الفؤاد يطير. وكم مسحت عنك الأذى بيمينها، وما حجرها إلا لديك سرير. فضيعتها لما سنت جهالة، وطال عليك العمر وهو قصير. فآه لذي عقل ويتبع الهوى، وآه ثم آه لأعمى القلب وهو بصير. جاء رجل إلى الحبيب المحبوب صلى الله عليه وسلم يبايع النبي على الجهاد في سبيل الله، على الجهاد في سبيل الله. وهل يوجد أعظم من الجهاد في سبيل الله رب الأرباب، فاطر الأرض وفاطر السماوات؟ اسمع لقول النبي عليه الصلاة والسلام. مد يده يبايع النبي صلى الله عليه وسلم على الجهاد. قال: يا رسول الله، أريد الجهاد معك. أول سؤال يتبادر في ذهن النبي عليه الصلاة والسلام. قال له: لم يسأله عن عدته ولا عن عتاده، وهل له خبرة قبل ذلك في فنون وأمور الجهاد؟ الذي يدور في خلده صلى الله عليه وسلم: ألك والده؟ ألك والده؟ فقال الرجل: نعم يا رسول الله. قال: تريد الجنة؟ قال الرجل: نعم. قال: الزم قدمها فثم الجنة. الزم قدمها فثم الجنة. وبالوالدين إحسانا. علمنا الله تبارك وتعالى كيف نتكلم معهما، وعلمنا أيضا تبارك وتعالى كيف نتخاطب ونتكلم معهما ونتعامل معهما، وماذا يصنع العبد مع والديه إذا كان في حضرتهما. قال الله جل وعلا: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. ثم خص تبارك وتعالى هذه المرحلة التي هي مرحلة الكبر، أشد ما يكون الوالدين احتياجا لولديهما. يقول الله عز وجل: إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما. يا رب كيف أتكلم معهم؟ قال: فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما. أف كلمة من حرفين، لكنها عند الله كوقع الجبال. والله لو يعلم العبد التقي النقي الذي يريد رضا الله تبارك وتعالى، والله ما تجرأ على قولها ولا نوى بقولها، ولا حول ولا قوة إلا بالله. قال: ولا تنهرهما. النهر رفع الصوت. طيب يا ربي كيف تكلم؟ قال: وقل لهما قولا كريما. يا ربي هذا القول كيف تعامل؟ قال: واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. مهما فعلت لهما ومهما قصرت في حقهما لا يدعوان عليك ولو من طرف اللسان، لا من القلب، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أغرى امرؤ يوما غلاما جاهلا بنقوده كيما ينال به الوطر.
قال ائتني بفؤاد أمك يا فتى، ولك الدراهم والجواهر والدرر. فمضى وأغمد خنجرا في صدرها، والقلب أخرجه وعاد على الأثر، لكنه من فرط سرعته هوى، فتدحرج القلب المعثر إذ عثر. نداه قلب الأم وهو معثر، ولدي حبيبي هل أصابك من ضرر؟ وكأن هذا الصوت رغم حلوه غضب السماء به على الولد انهمر، فاستل خنجره ليطعن نفسه طعنا سيبقيه عبرة لمن اعتبر. ناداه قلب الأم كف يدا، ولا تطعن فؤادي مرتين على الأثر. اقرأوا التاريخ إذ فيه العبر. ضل قوم ليس يدرون الخبر. اسمع، بر الوالدة أحب الأعمال المقربة إلى الله تبارك وتعالى. من حديث الحضر بن عباس أنه قال: قدم رجل إلى ابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال: يا ابن عم رسول الله، إني أحببت امرأة فخطبتها، فرفضتني، فجاء غيري فقبلته أو فقبلته، فأخذني حنقا عليها فقتلتها، فإني جئت إليك تائبا إلى الله عائدا إليه تبارك وتعالى. جريمة قتل، وماذا بعد القتل يا عباد الله؟ خطبتها فرفضتني، فجاء غيري فقبلته، فأخذني حنق أي غيظ وحقدا عليها فقتلتها. فقال ابن عباس ترجمان القرآن وابن عم مختار محمد عليه الصلاة والسلام: أول سؤال. وفي حضرة هذا المجلس عطاء بن يسار تلميذ من تلاميذ ابن عباس ابن عم النبي عليه الصلاة والسلام. قال ابن عباس بعد أن قال له قتلتها، قال له ابن عباس: ألك والدة؟ وما علاقة القتل بالوالدة يا ابن عباس؟ قال له: ألديك والدة؟ قال: لا، ماتت منذ زمن. فقال: استغفر الله وعد إليه، وأخذ يذكره بالله حتى انصرف الرجل. أخذ الكلام يأكل في صدر عطاء بن يسار تلميذ ابن عباس. لما خر الرجل وانصرف قال له: يا ابن عم رسول الله، يسألك الرجل أنه قتل امرأة وتقول وتسأله عن أمه، فما علاقة جريمة القتل بأمه؟ قال: واسمع يا عبد الله، يا من قصرت في طاعة الوالدين وخاصة الوالدة، يا من أغلقت على نفسك هذا الباب قبل أن يغلق. الوالدان بابان مفتوحان إلى الجنة، فبموتهما يغلق الباب، بموت أحدهما يغلق الباب، وبموتهما يسد البابان، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أعنا على برهما يا رب الأرض والسماوات. قال: ما علاقة قتل هذا الرجل مخطوبته بأمه؟ قال ابن عباس: واسمع. قال: والله لا أعلم عمل أحب إلى الله من بر الوالدة. وبالوالدين إحسانا، وبالوالدين إحسانا. والذي قال لوالديه أف لكما، أف لكما، أف لك، أف لك، وليس لهما. قرن الله شكره بشكرهما، قرن الله شكره بشكرهما. يقول أهل العلم: من شكر الله ولم يشكر الوالدين لم يقبل ذاك الشكر منه، ومن شكر ماذا الله ولم يشكر الوالدين أيضا لم يقبل الشكر منه. فيجب أن يجمع الشكرين كما قال أهل العلم. والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي. وهما ماذا يقولان؟ وهما يستغيثان الله: ويلك آمن إن وعد الله حق. فيقول: ما هذا
إلا أساطير الأولين. بر الوالدين أحب الأعمال إلى الله. يقول ابن مسعود رضي الله عنه وأرضاه عن النبي صلى الله عليه وسلم لما سأله ابن مسعود قال: أي الأعمال أحب إلى الله؟ يا إخوان بالله علينا ماذا بعد هذا الكلام؟ ألا تريد الجنان؟ ألا تريد رؤية ذو العز والاقتدار تبارك وتعالى في دار رضوان؟ ألا تريد العيون أن تكتحل برؤيا وجه الله تبارك وتعالى؟ فهذه طرق ميسرة مسهلة إلى الجنان لمن أراد قبل ذلك رضا الرحمن وسكن الجنان ومعانقة محمد عليه الصلاة وأتم السلام. هذه الطرق يا عباد الله لا تحتاج إلى مال ولا تحتاج إلى جهد، وإنما تريد إلى تقوى وصلاح، تريد إلى بر، لأن البر طريق موصلة إلى الجنة. قال النبي صلى الله عليه وسلم بعد السؤال: أي الأعمال أحب إلى الله تعالى؟ قال: الصلاة على وقتها. قال: ثم قلت: أي؟ قال: بر الوالدين. قال: بر الوالدين. اسمع، الله عز وجل ما وصاك في شيء في القرآن إلا لشيء عظيم، والعظيم إذا وصى بشيء عظيم صار عظيما، فالله هو الذي أوصى. فماذا بعد هذا؟ نقول: يا ربنا ملء السمع والأبصار قولك يا ذا العز والاقتدار، عودة إلى الله وبرا بوالدينا يا عباد الله، لأن بر الوالدين عون يحبه الله ويرتضيه. اللهم ارزقني والسامعين بر الوالدين، اللهم ارزقني والسامعين بر والدينا، اللهم ارزقني والسامعين بر والدينا، وأعنا على خفض جناح الذل لهما. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم منه بالآيات والذكر الحكيم. أقول ما سمعتم واستغفر الله العظيم الكريم الجليل لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه، قد أفلح المستغفرون. الحمد لك والشكر لك، لا ند لك من عالم الذر الخفي إلى الفلك، ما طار أو ما عام فيه أو اندرج، ما كان من جن وإنس أو ملك إلا وقد شهدوا بأن الملك لك. والصلاة والسلام على حبيبي محمد صلى الله على ذاك الوجه ما أحلى، وبارك الله على قائد وقدوة ما أكمله وأندى. إن البرية يوم مبعث أحمد نظر الإله لها فبدل حالها، بل شرف الإنسان يوم اختار من كل البرية نجمها وهلالها. لبس المرقع وهو قائد أمة جبت الكنوز فكسرت أغلالها، لما رآها الله تمشي نحوه لا تبتغي إلا رضاه سعى لها. هذا خير من صلى وصام وطاف بالبيت الحرام وقرأ القرآن، وأعلم الناس بالحلال والحرام. أقصد نبينا محمد عليه وعلى آله أفضل الصلاة والسلام. ماتت أمه ولم يرها، وأنتم تعلمون ما حالها كما أخبر عنها صلى الله عليه وسلم وعن أبيه. وفوق ذلك يا عباد الله ما نسى حقها، حملته في بطنها، أرضعته من صدرها، دفأته بعطفها وحنانها، ماتت ولم تكتحل عينه برؤيا عيونها صلى الله عليه وسلم، ولكن دعا الله أن يستغفر لها فأبى عليه، ثم دعاه تبارك وتعالى صلى الله على نبينا محمد، طلب من ربه جل جلاله أن يزور قبرها، ويا ليته ما زار قبرها، لأنه لما زار قبرها أرسل الدمع صلى الله عليه وسلم مدرارا، وتذكر فضل أمه بعد فضل الكريم الغفار ذو العز والاقتدار. يقول أنس: أنا ممن ذهب مع النبي صلى الله عليه وسلم إلى منطقة الأبواء يزور أمه آمنة بنت وهب صلى الله على نبينا محمد. يقول: ذهبا إلى قبرها، وقف على شفير قبرها. يقول أنس: والله بكى النبي صلى الله عليه وسلم بكاء حتى بل لحيته وبل صدره وبل الثرى الذي كان واقف عليه صلى الله عليه وسلم. قال: حتى أبكانا أجمعين، فما رؤيت ليلة أو بكاء أشد من بكاء ذلك اليوم. كيف
وهي أمه يا عباد الله. رجل لا بارك الله في بعض الناس يا عباد الله قساة القلوب، قلوبهم أشد من الحجارة بل هي أشد قسوة. لعل الحجارة الصماء إن أنزل عليها القرآن كما أخبر الله في أوائل الحشر لصارت فتاتا من خشية الله تبارك وتعالى. أما بعض الناس يا عباد الله، ونعوذ بالله أن نكون من هؤلاء الناس، قلوبهم أشد من الحجر أقصى من الحجر وأشد حرارة من الجمر. قلوبهم لا حول ولا قوة إلا بالله، لا يزجرها ولا يهزها يا عباد الله شيء. رحمة لا تتفطر، أمور يا عباد الله من أجل قلوبهم لا تتغير. الوالدين كبر سنهما، احدودب ظهرهما، شاب شعرهما، نهاية المسنين أو دار المسنين يكون نهايتهما. يا لله، أين العطف؟ أين البر؟ أين الحب؟ أين الحنان؟ أين الود يا عباد الله؟ هذا ما وصاك الله عز وجل في القرآن، دار المسنين يموتان فيها ولا زيارة. اسمع، يحكى أن رجلا قاسي القلب، أسأل الله أن يهدي العاقين وأن يردهم إلى والديهم ردا جميل، إنك أكرم الأكرم. تخيره زوجته يا عباد الله بينه وبين أمه، لا إله إلا الله. أمجنونة أنت يا قليلة الإيمان تخيرين رجلا في أمه؟ أما علمت أن والديه جنته وناره، حياته وموته؟ أتدرين أن كلمة أف يغضب لها الرحمن، فكيف بالضرم والشتم وطولة اللسان؟ فاختار ذلك الرجل قاسي القلب فاجر ولا حول ولا قوة إلا بالله. أخذ أمه، اختار زوجته دون أمه، أخذ أمه بحجة الزيارة واستنشاق الهواء النقي على شاطئ البحر العليل. أخذها بعد صلاة الفجر وعلى سيارته أركبها وإلى شاطئ البحر أنزلها وأخبرها، وأخذ يكذب عليها والأم تصدق، غفر الله له ولها. أصعد على سيارته وعلى شاطئ البحر، تركها وكتب لها ورقة وأعطاها إياها وقال: سأذهب لإحضار طعام الإفطار ثم سأعود. يقول راوي القصة: نزلت أنا وزوجتي وعيالي فإذا بهذه الأم من صلاة الفجر. قال: حتى الساعة 2 فجرا جاء الظهر، كادت الأم أن تموت من شدة الحر، وبالوالدين إحسانا. جاء الليل، لفعها يا عباد الله البرد، أم لعلها في 70 من عمرها. فلما جاء هذا الرجل باستحياء قال: من أنت؟ وما الذي أتى بك في هذه الأمكنة المقطوعة؟ قالت: كذا وكان من أمري كيت وكيت، وأعطاني هذه الورقة. تدرون ماذا كتب هذا الفاسق العاق؟ كتب: يجب على من وجد هذه المرأة العجوز واستكثر فيها كلمة أمي، قال: يجب على من وجد هذه المرأة العجوز أن يذهب بها إلى دار المسنين. صرخت، قال: هذا ابنك. وأخذ الرجل يشتم وما صدق. وفوق ذلك كله تقول: لا تسب ولدي، لا تسب ولدي، ما كنت رغم الغدر خصمه، إن لي في قلبه حبا وليس الحب تهمة، هو طفلي وأنا أضمنه مذ كان لحمة، وفي الليل سميري وأنيسي في الملمح، فإذا غاب سكبت الأمن كي أذهب همه، وإذا عاد تداعيت له صوتا ونغمة، فأناديه بصوت وأناغيه بكلمة، ولدي ما عقني بل فعله بر ورحمة، جاء بي للبحر كي أنعم في رمل ونسمة، فدعوه ولا تسيء الظن فيه بالمذمة، هو مشغول وللمشغول إحذار وحرمة، وسيأتي ولدي للبحر إن أنهى المهمة، ولدي أعرفه من ذا الذي ينكره. يا لله، أهذا قلبك يا أيتها الأم؟ أهذا قلبك يا أيها الأب؟ والله وبالله وتالله لو خير يا عباد الله بموتهما وبقائك ما تردد. والله لو خير الدنيا كلهما تحت الأقدام وبك لاختاراك دون الدنيا بما فيها. أليس كذلك يا عباد الله؟ وفوق ذلك نضرب ونشتم ونضرب. ألا قطعت كل يد رفعت على الوالدين حتى ولو بالنية، وفقعت كل عين نظرت للوالدين شجرا، وأتعب الله كل جسد أتعب والديه
ظلما وعدوانا، وبالوالدين إحسانا. ألم يكن لنا في الأنبياء مثل؟ ألم يكن لنا في الأنبياء قدوة؟ ها هو باني البيت الحرام مكسر الأصنام إبراهيم عليه الصلاة والسلام، أبوه يضربه ويشتمه ويقول له إن لم تتركني لأهجرنك مليا. لا، مطاق إبراهيم عليه الصلاة والسلام هجران أبيه لأنه بر بأبيه. قال الله عز وجل حاكم في مريم: انظروا إلى ألطف العبارات وأرق الكلمات يتلذذ بها إبراهيم مع أبيه آزر. كفر، بل هو من إمام الكفر، يصنع الأصنام ويبيعها ويدعو لها من دون الحي المنان. توفرت فيه شروط، ماذا كل رذيلة وخسة وعار. فوق ذلك ما نسى إبراهيم عليه الصلاة والسلام حقه. كيف بالوالدين الموحدين القائمين الراكعين القارئين التالين؟ انتبه، والله لو رفعت أمك أو أبوك يداهما إلى السماء لصرت بإذن الله نسيا منسيا. النبي عليه الصلاة والسلام يقول: الوالد أوسط أبواب الجنة، فإن شئت فاحفظ هذا الباب أو أضعه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إبراهيم يقول: يا أبتي، كافر مشرك ملحد تتلطف معه، نعم أبوه. أمك أمك وإن كانت زانية، أمك أمك وإن كانت مجرمة، أمك أمك وإن كانت مقصرة، أمك أمك وإن كان فما يخطيها لك أن تطيعها، كما أخبر الله جل وعلا في لقمان: وإن جاهداك على أن تشرك بما ليس لك به علم فلا تطعهما. ثم ماذا قال؟ ما سكت، قال: وصاحبهما في الدنيا معروفا. يا أبتي إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد شيطان، إن الشيطان كان للرحمن عصيا. إلى أن بلغ قال له: أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم قال: يا أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. إبراهيم في أهجر من قبلك يا أبي، وأنا سخط الجبار بسبب هذا؟ لا، تراجع إبراهيم، لن يصل بكل أريحية الأدب، بكل ألطف وأرق العبارات مع أبيه الكافر آزر. قال: سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. بروا بآبائكم تبركم أبناءكم، والجزاء من جنس العمل. يحكى أن الرجل أخذ أبوه على ناقة وأخذ يمشي به حتى توسط به في صحراء. الأب يقول لابنه: إلى أين يا أبي؟ طال المسافات وأصابني الأرق وأريد قضاء حاجتي. قال: افعلها على ضاقتك. قال: ماذا تريد يا بني؟ قال: أريد أن أقتلك يا أبي. يا الله، لهذه الدرجة؟ نعم، بل أشد من ذلك. ما الجرم الذي ارتكبه الآن؟ اسمع. قال: سئمت من صراخك وعويلك، سئمت منك، من خرفك، من كبر سنك. يا الله، كان يفعل بك أكثر من ذلك، وأنت تتمنى وفاته وهو يتمنى بقائك. روحي قبل روحه يا الله. قال: إلى أين الأب؟ يقول الابن: قال: أريد أن أقتلك. قال الأب: إن كنت ولا بد يا بني قاتلي فاقتلني عند تلك الصخرة. وأشار إلى صخرة في مكان ما. قال: لمه؟ قال: لأني قتلت أبي الذي هو جدك عندها، لأني قتلت أبي عندها. بروا بآبائكم تبركم أبناءكم. قد يقول قائل:
ويدور هذا السؤال لعله الآن في خلد بعض الناس. طيب أيها الخطيب، مات أبي وماتت أمي وكنت عاق، فما هداني الله عز وجل إلا بعد موتهما. أقول لك من عدل الله ومن كرم الله ومن جود الله جعل الموت أو البر موصول حتى بعد موتهما. أبشر، وإن كنت من المقصرين فأنت في زمن المهلة، في زمن الإمداد. لطالما أن هذه الروح لا زالت في الجسد، أشغلها بطاعة الله وببرك الوالديك. طيب كيف بر والدي وقد ماتا؟ اسمع، كما جاء في صحيح مسلم أنه جاء إلى النبي عليه الصلاة والسلام رجل يقول: يا رسول الله، ماتت أمي ومات أبي، هل بقي لي من البر شيء أبرهما بعد موتهما؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم الشفيق الرحيم: نعم، في أمور تفعلها حتى بعد موتهما تصل إليهما بإذن الله تبارك وتعالى. لك الحمد يا فاطر السماوات والأرض، كثر لنا الأعمال من أجل أن نسكن الجنان ويجنبنا النيران، فله الحمد من قبل ومن بعد سبحانه تبارك وتعالى. فلو أخذنا نسجد له تبارك وتعالى حتى تنكسر الأصلاب ما أدينا شكر نعمة من النعم المتتاليات المسدلات التي أسدلها تبارك وتعالى. قال: يا رسول الله، ماتت أمي ومات أبي، فهل بقي لي من البر أبرهما بعد موتهما؟ قال: نعم، الصلاة عليهما وإكرام صديقهما وإنفاذ عهدهما وصلة الرحم التي لا تكون إلا بهما. أعيد، قال: الصلاة عليهما، الصلاة معنى الصلاة عليهما الدعاء لهما، وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم، قال: الصلاة عليهما وإنفاذ عهدهما، وصية كتبها أبوك أو أمك، احرص أن تنفذ قبل كل شيء، قبل الميراث وقبل الدنيا كلها، وصية الوالد تنفذ وبعد ذلك لا. قال: الصلاة عليهما وإنفاذ عهدهما وإكرام صديقهما، ما يحتاج، وصلة الرحم التي لا تكون إلا بهما. هل وقفت على قبر والديك؟ هل زرتهما؟ هل وقفت على قبر والديك ورفعت يدك إلى السماء وقلت: رب ارحمهما كما ربياني صغيرا؟ زر والديك وقف على قبريهما، فكأنني بك قد نقلت إليهما. لو كنت حيثهما وكانا في البقاء، زاراك حبوا لا على قدميهما. ما كان ذنبهما إليك فطالما منحاك نفس الود من نفسيهما. كانا إذا سمعا أنينك أسبلا دمعيهما أسفا على خديهما. وتمنيا لو صادفا بك راحة بجميع ما يحويه ملك يديهما. فنسيت حقهما عشية أسكنا تحت الثرى وسكنت في داريهما. فلتلحقنهما غدا أو بعده حتما كما لحقاهما أبويهما. ولتندمن على فعيلك مثلما ندماهما فعلا على فعليهما. بشراك لو قدمت عملا صالحا وقضيت بعد الحق من حقيهما. فاحفظ حفظت وصيتي وعمل بها، فعسى تنال البر، فعسى تنال القدر من بريهما. وبعد، وبالوالدين إحسانا. اللهم اغفر لي واغفر للحاضرين، وأكرمني وأكرم الحاضرين، وزدني برا وزد الحاضرين. رب ارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم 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 من كان حيين فأكرمهما وأسعدهما ومتعهما وزدهما ولا تنقصهما. ارفعهما ولا تخفضهما. عزهما ولا تذلهما. أسعدهما ولا تشقهما. اللهم بارك لهما وبارك لهما، بارك لهما، بارك لهما، وارزقنا يا ربنا خفض جناح الذل لهما إنك على كل شيء قدير. اللهم من مات والديه أو كلاهما اللهم أكرم نزلهم
اللهم وسع مدخلهم، اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد، اللهم نقهم من الذنوب والخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. اللهم افسح لهما في قبريهما مد بصريهما، واجعلهما آمنين مؤمنين تحت الثرى يا رب العالمين. يا رب إن كان فتح لهما بابان إلى النار الآن، نسألك برحمتك أن توصده في وجههما الآن وتفتح لهما بابان إلى الجنان. يا رب ارزقني أنا المتكلم والسامع خفض جناح الذل والتذلل والانكسار بين يديهما. يا رب لا تجعلنا ننظر إليهما شزرا ولا باحتقار، وجعلنا نحبهما كما أمرتنا أنت وأمرنا محمد في السنة المختار عليه الصلاة والسلام. اللهم بارك لنا في أيامنا وليالينا، اللهم بارك لنا في أيامنا وليالينا، واجعل أيامنا كلها بر في حياتهما حتى بعد موتهما. اللهم بلغني والسامعين رمضان، اللهم بلغني والسامعين رمضان، اللهم بلغني والسامعين رمضان، واجعل أعيننا تكتحل برؤيا هلال رمضان أعوام وأزمنة كثيرة يا ذا العز والاقتدار، واجعلنا ممن نقرأ القرآن ونقوم ليلة القدر إيمانا واحتساب يا ذا العز والاقتدار، يا ذا العز والاقتدار. اللهم وفق إخواننا في كل مكان، في كل مكان، في كل مكان، في سوريا، في مالي، في بورما، وفي شتى بقاع الأرض يا رب العالمين. اللهم احفظ ملك هذه البلاد عبد الله بن عبد العزيز، احفظه حفظا آمنا كبيرا يا رب العالمين، وأطل لنا في عمره واجعله أمنا وإيمان وسلما وإسلام، واحفظ بلاد الحرمين خاصة وسائر بلدان المسلمين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الكريم الجليل يذكركم، واشكروه جل وعلا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. تابعوا كل جديد على صفحاتنا التالية.